هادي ماشي بينالتي. بخصوص اللقطة ديال الاحتجاج قبل صافرة النهاية في الاعادة كتوضح لينا بشكل جلي ان لاعب تنزانيا دار غير تمويه وحاول يستغل اي احتكاك داخل منطقة الجزاء. الحكم كان متواصل مع غرفة الفار وتاكدوا باللي التدخل ما كيرقاش لضربه جزاء، وبهكذا ما كان حتى شي سبب اللي يخليه يرجع يشوف اللقطة مرة اخرى. هذا الشيء غير راي شخصي والنقاش مفتوح، كل واحد كيفاش كيشوفها وكل واحد حر في وجهه النظر ديالو. نتوما شنو الراي ديالكم؟ والاهم من هذا الشيء هو التاهل، ولكن في الماتشات الجايين خاصنا نكونوا حذرين بزاف وما نطيحوش في هاد الاغلاط هادو، حيت غلط واحد كان غادي يسبب لينا في التعادل وغادي نمشيو للاشواط الاضافية، ولا قدر الله نخرجوا في بيلانتيات ويوقع لينا بحال وقع لتونس البارح.